السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. مثل ما شايفين عنا اليوم هذا الشاحن مقطوع، فراح نحل مشكلته مع بعض. كل علينا بالبداية ننزع هذا الغطا اللي موجود، نجيب مفك صغير مثل ما شايفين طلع معنا الغطا. لكل علينا نكبس على هدول الطفورة على جنب، نسحب الشاحن. طبعا في شوية صعوبة بسحب هدول الشواحن، كنا معلقين. علينا نجيب بانسة أو أي شيء. مثل ما شايفين عندنا الأسلاك جوا فالتي. مثل ما شايفين هذا اللي عليه الدايود، هذا السلك الحامي اللي هو هذا السلك. تمام. عنا هذا السلك البارد. طبعا السلك البارد راح نشيله كله. مثل ما شايفين نخرج سلك من هون، نجيب كاوي قصدير. إذا ما كان عنا كاوي فينا نحمي مفك على الغاز. مثل ما شايفين فينا نحمي مفك، أي مفك على الغاز نكوي بهالطريقة. تمام. بس ما انه هلا عنا كاوي نحنا راح نشتغل بالكاوي. بس قبل ما نلحم السلك لازم ندخل هدول السلكين مشان وقتنا نطبق ما نكون نسيانين الغطا تبع الشاحن. ندخلهم بهالشكل. هلا كل علينا نحط قصدير. مثل شايفين هذا المكان البارد اللي حكينا عنه، نضيف عليه قصدير بالشكل. نجيب السلك مثل ما ملاحظين لحمنا السلك البارد. هلا باقي عنا السلك اللي على الديود، هو السلك الحامي. هذا هو السلك الثاني. هلا كل علينا نضيف قصدير بالبداية. نضيف القصدير هوني عشان ما نتلبك كتير. نلف شوية قصدير على هذا السلك، نلفه بهالطريقة. هلا بنضيفه على الديود. شايفين بالشكل. مش شايفين لحم عنا السلك البارد والسلك الحامي. هلا كل علينا نرجع نطبقه مثل ما كان ونجربه مع بعض. شايفين طبق معنا هدول الطفورة طلعوا. علينا نجيب الغطاء ونركبه. هلا مثل ما شايفين بعد ما طبقنا الغطاء هلا بنجربه مع بعض. هلا مثل ما شايفين بعد ما وصلنا الشاحن على البطارية اشتغل معنا. بس يفضل بهيك حالة نحنا نعمل له عقدة بهالشكل مشان ما يصير في شد على عند التوصيل محل ما وصلنا ولحمنا بالقصدير. نجيب له الزيت بالشكل. مثل ما شايفين هلا قد ما شدينا الشد بضل على هالعقدة
ما عاد في شد هون ابدا على هاي النقطة محل الالحام. كل علينا نجيب وصلة شحن هلا ونجرب مع بعض. جبنا جوال، مثل ما شايفين اخذ شحن مثل ما ملاحظين. وهيك بنكون خلصنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تعملونا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.